صدق الله العظيم يبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا هو مولانا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهتنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا حليم واغفر لنا ذنوبنا يا رحم يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن العظيم اللهم اللهم ارفعنا بالقران الكريم وبارك لنا بالايات والذكر الحكيم وتقبل منا انك انت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعه والبرهان اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا وفي الغارب مسينا وفي القيامة الشفيعة وعلى السراد نورا ومن النار سترا وحجابا وإلى الجنة رفيقا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم أرحم اللهم اهدنا به بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلا القرآن يا ذا يا الفضل والجود والإحسان اللهم يا ربنا ظهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارحم اباءنا واجداننا وأجدادنا وأغفر لأمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأمالنا وبدالنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على الغم الكافرين بحرمة القرآن العظيم اللهم بلغ ثواب ما قرآن. بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه ببركات إلى روح سيدنا محمد صلى الله على صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلام وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح إله وأولاده وإلى أرواح أزواجه وإلى أرواح أصحابه وأتباعه وإلى أرواح الزريات رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأولادنا وأغراب وأغربائنا وإحبائنا وأصداق وأصدقاء وإلى أرواح أساتذين وإلى أرواح مشاب بخين وإلى أرواح صاحب الخيرات والحسنات وإلى أرواح جميع المؤمنون والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا يا قاضي الحاجات يا دفاع يا دافع البليات يا مجيب الدعوات استجب دعائنا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Thank <laughs> you.